الفيديو الثالث للفورد. طبعا اني شيكت اول، عرفت موضوع الكان، بديت اشيك على موضوع السكيورتي. طلعت المخطط مال الامبليفاير. هذا الامبليفاير تمام، الامبليفاير شيكت خطوطه اللي هو هنا شيك الحار تمام. صفر فولت، بارد ديزي، بارد، السويش مفتوح طبعا. تي اكس واحد وتي اكس الثاني همين، وحار وبارد. حار ما عندنا. سويت طلعت المخطط. الفيوزة يجي من رقم 18 اللي هو بالبي سي ام. فوق السيارة هم طبعا فاتحين الطبق هذا. الفيوز رقم 18 اللي هو هذا تمام. انا فتحت هذه، شيكت الفيوز اللي هو اخر واحد رقم 18. باثناء دا اريد تشيك الفيوز جت بيدي هذه تمام. خللها انه هاي الفيشه، هلا تجيب الضوء. شيكت الفيوز ما بي شيء. باثناء رفعت الطبق، هاي الفيوز هذه هيك كانت هيك كانت بيدي تمام. هيك كانت. هسه الحالة شوفوها موجودة شوفوها. اثنان هيك جريتها جتي بيدي، ركبناها هسه جتي الامور كلها تمام. هسه جتي طلعت المشكلة الفيشة اللي مال البي سي ام مكسور القفل مالتها، واحد فاتحها وما قافلها زين. السيارة والتشغيلة مالتها، العفو، الفيشة مال الامبليفاير ما شاده. شغل السيارة، قول بسم الله. اشتغلت السيارة، الامور طيبة. هسه شوف الشغلة اللي بيها، الجير ما يجي. ليش؟ لان فلتين القمشي من جوا، خلينا عليهن من السيارة تكون جابوا لها ساحب، ففاتحين القمشي لان الجير ما يجي. فاتحين القمشي النت ماله من جوا عمود لا يجي الجير. ونركب القمشي ونشتشر غراضها. نرجع الكان اشوفكم الكان صار من عنده. نرجع نفحص الكان. نرجع على 14. هذا السيكان لازم نفتح ناريه. تتحملوني بعد، لازم نفتح السويتش. هذا الكان نعطيه اوتو. هذا الكان شوفوا، وهذا الستة. هذا جاهز نعطيه اوتو عشان ما نضل نغير بالقراءات مالته تمام. وعندك الام اس كان غير هذا اللي هناك.
عفوا 11 والثلاثة. تمام. شد النارية. هسه المفروض ورا شوية راح يروح لما تمام. واي شيء قفل نفتح يجي الكان ويروح، او يسد الباب يروح هذا. تمام. تحياتي اخوكم سعد الكترون.